दुआए बिस्मिल्लाह शरीफ। जो शख्स भी इस दुआ को रोज़ाना सुबह शाम पढ़ता रहे, अल्लाह करीम उसकी हर मुश्किल आसान फरमाता है, हर परेशानी और हर मुसीबत से निजात अता फरमाता है, उसके रिज़्क़ में बेपनाह इजाफा फरमाता है, रिज़्क़ की तंगी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर इस वीडियो को लाइक फरमा दें। इंशाअल्लाह अल्लाह करीम बहुत अजर अजीम अता फरमाएगा। और इस वीडियो को आखिर तक सुने। जज़ाकल्लाहु खैरा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक़्क़ि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिहुर्मति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिफ़ज़्लि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिअज़मति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिजलाल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिजमाल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिकमाल बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिहैबति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिमंज़िलति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिमलकूति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिजबरूति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिकिब्रियाइ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिसनाइ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिबहाइ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिकरामति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिसुल्तानि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिबरकति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिइज़्ज़ति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिक़ुव्वति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वबिक़ुद्रति बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नस्अलुक اللهم أن ترفع قدر شيخنا عبيد الله القادري وأتباعه في الطريق والسلوك وقدرنا واشرح صدره وصدرنا ويسر أمره وأمرنا وارزقه وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب ونسألك اللهم له ولنا إيمانا دائما ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا وجوارح مطيعة بفضلك وكرمك وإحسانك يا محسن يا متفضل يا محسن يا متفضل ارحمنا برحمتك يا رحيم ولا تحملنا ما لا نطيق إنك على كل شيء قدير يا الله يا منور يا فتاح نور قلبه وقلوبنا وجوارحه
وجوارحنا بنور معرفتك وفتوحاتك ومواهبك اللدنية، وافتح له ولنا أبواب حكمتك وطريق الوصول إليك، وانشر عليه وعلينا خزائن رحمتك، إنك على كل شيء قدير، بفضلك وكرمك يا من هو ألف لام ميم، ألف لام ميم صاد، ألف لام را، ألف لام ميم را، كافها يا عين صاد، طاسين طاسيم ميم، حميم صاد، حميم عين سين قاف، قاف نون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. نسألك يا رب بجلال العزة، يا رب بجلال العزة وجلال الهيبة وبعزة القوة وبكبرياء العظمة وبجبروت القدرة، يا الله يا أرحم الراحمين، أن تجعله وتجعلنا من عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأن تنفعه وتنفعنا بنفعة توحيدك التي مننت بها على عبادك المختارين، وأن تفرج عنه وعنا كل ضيق، ولا تحملنا ما لا نطيق، يا مجيب السائلين نسألك بدوام البقاء وضياء النور وحسن البهاء، وبإشراق وجهك الكريم يا أرحم الراحمين. نسألك له ولنا فتوحات الأنبياء والمرسلين
وأوليائك والصالحين والأقطاب والمدركين، وهبه وهبنا ما وهبتهم، واكشف عن بصيرتنا. اللهم إنا نسألك بحق اسمك بسم الله الرحمن الرحيم الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم الذي ملأت عظمته السماوات والأرض، وباسمك الأعظم بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب. الله الله الله. أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وأن تتقبل دعوتنا وتوفقنا لما تحب وترضاه، ولا تقطعنا عن توحيدك يا أرحم الراحمين، وأن تسخر لنا خدام اسمك العظيم الأعظم وخدام بسم الله الرحمن الرحيم ليكونوا لنا عونا ومطيعين ومسخرين في كل وقت وحين. واقض جميع حاجاتنا تسمي حاجتك، ونسألك اللهم جلب القلوب والنفوس والملوك والحكام وجميع بني آدم وبنات حواء الصغير والكبير الحر والعبد الإنس والجن من جميع ملكك شبرا بشبر وذراعا بذراع إلى شيخنا وطريقته وسلوكنا مع التسخير الكامل. ونسألك اللهم بسر هذه الأسرار وبحق كرمك الخفي وبحق اسمك العظيم الأعظم أن ترفع الحجب بيننا وبين حبيبك المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم،
وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم